شكرا. اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. لما بنسمع كلمه نجاره بيجي في بالنا على طول المنشار. مفيش ورشه نجاره ما فيهاش منشار واثنين وثلاثه من كل نوع ولكل استخدام. عشان كده حبيت يكون اول فيديو في ورشتنا الجديده عن قلب اي ورشه في العالم، المنشار. يلا بينا نبدا مع بعضينا. كل منشار بيمتاز عن غيره بمميزات بقى او صفات او عيوب حتى. كل ده هنناقشه في حلقتنا النهارده عن منشار الطاوله GTS 10 XC اللي يعتبر احدث منشار طاوله في الوطن العربي كله. نبتدي بالمعلومات الخاصه اللي تهم اي مشتري. الموتور بقوه 2100 واط، عدد اللفات 3200 لفه في الدقيقه، وزنها حوالي 25 كيلو. الموتور بيشتغل بتكنولوجيا اسمها التشغيل السلس سوفت ستارتنج تكنولوجي، ان الموتور بيبدا يشتغل بالتدريج عشان ما يكونش فيه حمل على الموتور وفي نفس الوقت ما يسحبش كهرباء جامده عند التشغيل. كمان الموتور حساس جدا للقوه اللي المفروض يشتغل بيها، يعني بيدي عزم اكبر لما يحتاج ويقلل العزم ده لو مش عاوزه. حساسيه الموتور دي قمه الاحترافيه والشغل العالي. اول حاجه بقى نلاحظها في المنشار ده هو وجود ايادي جانبيه، لان المنشار ده معمول كمان للاشغال الخارجيه، يعني يبقى المنشار المحمول. وبمناسبه بقى انه محمول وانه بتاع شغل خارجي فهو مجهز عشان كده. يعني مثلا في حامل خلفي بقدر اسحبه لبره واقفل الدراعات بتاعته، وبقى عندي مساحه اضافيه اقدر اريح عليها الشغل اللي طالع من الطاوله. وكمان بقدر اخزن فيه كل الاكسسوارات بتاعته زي البوش ستيك، الفنس المتحرك، الحمايه اللي على شكل زلومه الفيل، وحتى في مكان لقرص اضافي. كل حاجه بقدر اخزنها في المنشار نفسه بطريقه سهله. نيجي بقى لمميزات المنشار بتاعنا ونبتدي بالجزء العلوي من المنشار. الدليل او الفنس يعتبر طويل نسبيا، يعني طوله 70 سم. اقصى عرض اقدر اقصه حوالي 64 سم، ودي حسبة احترافية من بوش انها تفكر في التركة دي، لان ده اكبر من نص المقاس العالمي لالواح الخشب. في انواع تانية من المناشير بيكون اقصى عرض هو 53 سم، انما هنا اكتر من نص اللوح، وعشق اللوح ملوش اخر لكن عشق الخشب فاني. كمان الفنس يبان انه بيتهز، انما لما بتضغط على القفل بتاعه بياخد وضعه الصحيح لوحده اوتوماتيكي توماتيكي. الدليل او الفنس الاضافي ده مخصوص للاشغال الدقيقه والرفيعه والصغيره، يعني لما عاوز اقص خشبه 1 سم ببقى مش عارف ازقها بدراع الدفع او البوش ستيك، فبركب الدليل الاضافي ده بيديني مساحه حريه اكبر طبعا. اقصى ارتفاع للقص هو 79 مللي، وبرغم ان انا ممكن اقص السمكه دي كلها مره واحده، انما عموما يفضل انك تقص على مرتين، مره 35 40 مللي مثلا، وبعدين ترفع السلاح للاخر وتقص المسافه بالكامل. كده اريح للموتور. الشفره الخلفيه دي او الرايفنج نايف مهمتها تمنع الخشب يرجع يلم تاني ويضغط على سلاح المنشار من هنا. بقدر اتحكم في ارتفاع الشفره من المفتاح ده، ارفعها او انزلها حسب نوعيه القصه اللي بقصها. التراك او المنزلق او الكروس كات او السلايدر حسب بقى الاسم اللي تحبه. المنزلق ده هو احد اهم الاسباب اللي خلتني احب الموديل ده واتمناه في يوم من الايام. ده المنزلق الاساسي بتاع الطاوله. ميزته انه بيركب في مجرى على شكل حرف تي مقلوب، فاستحاله يطلع من مكانه وانت شغال، خلاص طالما دخل في المجرى مش بيطلع، وده امان اعلى. كمان المقبض بتاعه كبير ومسكته افضل. ميزته كمان ان فيه الثلاث مسامير دول بقدر منهم أأكد بمنتهى الدقة على إن الزاوية بتاعتهم 90 أو 45. حلو قوي موضوع التأكيد ده. لكن الأحلى والأحلى هو السلايدر المتحرك اللي في الطاولة نفسها، اللي هو الجزء ده. لما بفتح الدراع بيتحرك معانا منزلق مستقل، بنركب فيه السلايدر وبنثبته بالمسمار ده. بقدر أسحبه لبره مسافة 30 سنتي، بيشيل بقى الخشبة اللي هقصها وبيتحرك بالكامل بيها. ده امان اعلى واعلى، لان من غيره كنت هتبقى حاطط الخشبه يا دوب على التي تراك بس. ميزه حلوه كمان وعجباني بشكل شخصي لاني اتعورت من غيرها كتير، هي اسلوب فك قرص المنشار نفسه. بس قبل ما نقرب من القرص نقول الشعار بتاعنا: شيل الفيشه يا ابني. انا فعلا والله شايل الفيشه. في دراع بتسحبه لبره بالشكل ده،
بيعمل فرامل للقرص عشان لما تفكه بالمفتاح المخصوص بتاعه يبقى سهل عليك. قبل كده كنت بستعمل مفتاحين عكس بعض وايدك بتبقى قريبة جدا من قرص المنشار ساعة الفك، دلوقتي بقى أأمن أكتر. كمان عندنا الحماية العلوية للقرص، أنا كنت مسميها الحماية أم زلومة، اكتشفت برضو إن ده اسمها اللي بيسموه بيه النجارين بره، لأنها شبه زلومة الفيل فبيسموها إليفانت جارد. طبعا الزلومة دي هي أحدث تصميم اللي هو مقسوم نصين عشان يتحرك معايا أيا بقى مكان مقاس الخشب، عالي أو واطي أو بقص على حرف القرص. الجرد بتاعي أو الزلومة بتتحرك حسب المقاس، كمان بقدر أرفعه خالص لو مش محتاجه. الزلومه دي مش معموله عشان تحمي ايدك من المنشار بس، ابسوليوتلي هي اتعملت اصلا لان في ناس بتوقع الخشب على القرص وهو شغال، فالقرص بيطوحها في وش او في جسم اللي واقف على الطاوله. عشان كده مهم قوي اننا دايما نشتغل بالطاوله والجرد ده راكب فيها. كده خلصنا الطاوله من فوق. قدام بقى يا سيدي فيها زرار الباور، هنتكلم عنه مره تانية بس في الاخر. بنرفع لفوق السيفتي ده ونشغل، ولما نحب نطفي يا بندوس على الزرار الاحمر يا بندوس على السيفتي بالكامل. البكره دي هي اللي بترفع القرص او تنزله، والدراع الاحمر ده بيخليني اقدر اتحكم في زاويه ميل القرص نفسه. والطاوله من ورا فيها مخرج الغبار او النشاره مع ادابتور او توصيله مقاس مختلف لو محتاج مقاس اصغر. ودول الثلاث مسامير اللي بيربطوا الدليل او الفينس الصغير اللي اتكلمنا عنه قبل كده. نيجي بقى للعيوب. اول عيب لاحظته في المكنه دي هو زرار التشغيل نفسه. المفروض الزرار يكون بره جسم المكنه نفسها. الزراير دي عموما بتكون معموله بطريقه انك عشان تشغلها ترفع الجزء ده، لكن لما تطفيها الطفي لازم يكون اسهل ويكون فيه اطفاء طوارئ، اني اطفي بركبتي، فكان لازم الزرار ده يبقى بره جسم الطاوله اكتر من كده. تاني عيب، زلومه الحمايه ما فيهاش شفط غبار. كان في قبل كده شفط غبار في الاصدارات اللي قبل كده من نفس الطاوله، انما هنا مفيش. هل بقى الطاوله مش محتاجه وفي تعديل جديد على سيستم شفط الغبار؟ هجرب بقى الطاوله لمده شهر او شهرين وابقى اعمل لها فيديو تاني نقول فيه نتيجه التجربه العمليه. اخر عيب بقى هو اني لازم عشان اشيل الغطا الاحمر ده استعمل المفك. ليه كده بس؟ مكان يبقى فتحه صغيره هنا كده ادخل فيها صباعي واسحب، لازم يعني تمشوروني اروح اجيب مفك واضربه في المنشار؟ مش فاهم بصراحه الدماغ الالماني في النقطه دي. ارجو ان حلقه النهارده تكون عجبتكم واستفدتم منها. احنا لسه شغالين على تاسيس الورشه واحده واحده ومع بعضينا. هنكلمكم عن اغلب الادوات الجديده اللي هتضاف في الورشه، وفي نفس الوقت مش هنأخر عنكم الفيديوهات اللي متعودين عليها دايما. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم. كالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.